من اول مباراة لاخر مباراه، يظهر لي هلال مساكن avec un bloc bas، يلوج على ال récupération de la balle في المناطق نتاعو وحب يلوج les espaces في الظهر. كنت نبهت وانه قبل المباراة ونعرف أنه هلال مساكن يطيح ال bloc خاصة خارج الميدان. توقعنا وانه باش يحب يلوج les espaces. كنا نبهنا surtout على ligne défensive باش ما نخليوش les espaces، نهاجموا pratiquement en équilibre وندافعوا en équilibre. الحمد لله، يظهر لي النجم الرياضي الرادسي يتحكم في نسق المباراة من الاول للاخر. احنا في خدمتنا من اول العام on ne cherche pas معناها le jeu direct، ما نلوجوش على الكرات العشوائية الطويله، لوجوا على ال construction، la progression، la création تاع déséquilibre في ال défense تاع l'équipe adverse. هذيك ال point يمكن اليوم اللي on n'a pas bien déséquilibré l'équipe adverse، vu وانه قاعدين يدافعوا تقريبا 10 ملاعبيه من اول مباراة لاخر مباراه، 10 ملاعبيه pratiquement في ال 20 30 متر الاخرانيه. حتى وقت اللي récupérer الكره ما شفناش هجمة مرتده، ما شفناش هجمة سريعة للهلال مساكن. ايضا التعويض على الجهة اليسرى بالنسبة للنجم الرادسي. على الجهه اليسرى، bon، عندنا مجدي حواشي très en forme، الولاد كل à part مجدي ولا حتى حبيب اليوم l'excentré droit قام بمباراة كبيرة بصراحه. اللي كان ناقص يمكن الشوط الاول فما deux trois buts اللي كان سجلنا منهم هدف كانت تبدل المعطيات. انا ديما نقول وانه on est dans le bon sens. انا ديما نقول وانه نحب نشكر اللاعبيه، الناس كل اللي عملنا مجهود اليوم. on a essayé، bon، ما نحبش نحكي فما ضربه جزاء، ما نحبش نحكي هذيك، فما مختصين، فما ناس اللي تحكم. كنا نجموا اليوم نكسبوا 3 نقاط vu اللي احنا اللي تحكمنا وفرضنا نسق اللعبة نتاعنا على هلال مساكن، ما جاتش. ما جاتش صدارة الدوري، فريق النجم الرادسي يطمح لبعيد. الحمد لله، احنا ديما شوف باش ما نسبقوش الاحداث، احنا قاعدين نخدموا كل ماتش وماتش، قاعدين نحضروا معناتها avec toute معناها bien concentré على كل مباراه. اذا كان ان شاء الله باذن الله فما كلام اللي سابق الاوان، ولكن الحمد لله راكم تبعتوا النجم الرادسي، احنا dans le bon sens ديما نقول، ان شاء الله قادم افضل النجم الرادسي. شكرا لك.